السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. نسبة نجاح طلاب الثانوية العامة أعلى من العام الماضي، وده بناء على تصريحات دكتور طارق شوقي. كمان تم إضافة درجات الرأفة للطلاب الذين كان مجموعهم أقل من 50%، وبالتالي نجحوا وعدوا ال50%، وعدد كبير من الطلاب الحمد لله ناجح. وده إن دل على شيء فيدل على التصحيح، أو إن كان في رأفة إلى حد ما في التصحيح، والتصحيح مر بشكل جيد وما كانش فيه تعقيدات وتلكيكات، او معنى اصح يعني كانوا بيعدوا عشان كل الطلاب تنجح ان شاء الله. اما عن النتيجه وبشكل حصري احنا بنقول لكم متاكدين منها ان اليوم السابع اشترى حقوق حصريه للنتيجه، وده معناه ان بعد اعلان الاوائل مباشره هيتم اعلان النتيجه مباشره على اليوم السابع، وبعد كده يوم الثلاث هيتم اعلانها بشكل رسمي من الوزاره على المواقع الخاصه والرسميه من وزاره التربيه والتعليم. وان شاء الله هنوفر لكم كل الروابط اول باول، واول ظهور النتيجه ان شاء الله الفيديو بتاع النتيجة هينزل وهننزلها لكم على الموقع بتاعنا على طول، وده للتسهيل عشان الضغط اللي هيبقى على موقع النتيجة هننزلها لكم على الموقع بتاعنا كمان، عشان يبقى في توزيع للضغط، عشان الموقع ما يقعش، عشان كل الناس تقدر تجيبها ان شاء الله. فبالتالي خدوها مني على ضمانتي، نتيجة سوف تعلن على اليوم السابع عقب الإعلان عن أوائل الثانوية العامة مباشرة. وبعد كده تاني يوم اللي هو يوم الثلاثاء إن شاء الله يتم إعلانها على موقع وزارة التربية والتعليم، ويوم الاثنين الأوائل، والنتيجة هتعلن على اليوم السابع. اللهم بلغت. وإن شاء الله زي ما قلت لكم هنزل لكم اللينك أول بأول على الموقع بتاعنا، هتلاقي اللينك بتاعه أسفل الديسكريبشن إن شاء الله. بس ده كان كل حاجة حابب أقولها، ونشوف فيديوهات جاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.